مساء الخير عليكم يا افلامجيه، ازيكم عاملين ايه؟ حلقتنا النهارده عن الحديث والترند والضجه والبروباجندا اللي اتعملت واللي اتطلبت مني بالمناسبه كتير، وهي عن المسلسل اللي عمل ضجه كبيره جدا في الوطن العربي كله مش في مصر بس، وهو مسلسل المداح. خليني في البداية يا صديقي اشرح لك او اوصف لك يعني ايه كلمة مداح ديت. كلمة مداح يا صديقي جاية من كلمة مدح، او بمعنى اصح الشخص اللي بيحب يمدح كتير. ودي الحاجة اللي احنا خدنا بالنا وشفناها في حمادة هلال، ان هو دايما بيمدح في ربنا كتير، وعشان كده بيسمى مداح. تعالوا نخش في الحلقة على طول، وزي عادتي مش هطول عليكم وهختصر لكم الموضوع على طول. اول حاجة نتكلم عليها وهي اختيار حمادة هلال للعمل ده بالذات. ولو جيت مثلا كلمت حد او يا عم اتكلمش حد، انا ممكن اقول لك انا القناعة بتاعتي عن حمادة هلال او من اكتر الحاجات اللي عملها وعلقت معايا كان فيلم حلم العمر ومسلسل المداح، هو اللي بالمناسبة عمل نقلة كبيرة جدا في الدراما المصرية، مش بس عشان الاداء بتاع حمادة هلال ذات نفسه مقنع لاعلى درجة، ولكن الفكرة ذات نفسها فكرة رائعة جدا. فكرة ان انت تقدم عمل رعب واقعي بالدرجة دي، فدي حاجة جميلة جدا. كتير مننا بيتفرج على الاعمال بتاعت اوروبا والاعمال بتاعت الاجانب، ولكن بنلاقي ان القصة هي واحد قلبه ميت راح عايز يقعد في بيت مسكون، وبعد 5 دقايق بنلاقيه بيطلع يجري. ولكن هنا حمادة هلال جاي بيكلمنا بشكل مرعب عن حاجة ملموسة وموجودة في أرض الواقع، وهي الجن والأعمال والسحر والدجل وكل ما يخص العالم الآخر. انت من ضمن عوامل النجاح بتاعة المسلسل ان انت مش بس قدمت حاجة مرعبة للناس، اللي أكترية الناس بتفضل العمل المرعب، لأن المرعب دايما بيكون مختلف، بيكون فيه لمسات مختلفة عن باقي الأعمال. انت مش بس قدمت الحاجة المرعبة اللي هتقدر تأثر علينا، ولكن انت قدمتها بشكل واقعي 100%. وفوق ده كله انت كمان لو جيت تقارن ما بين العمل ده واي فيلم رعب او اي عمل تاني بره مصر، هنلاقي ان العمل المصري بيكسب لغرض حاجة واحدة، وهي اللي احنا اتكلمنا فيها وقلنا ان دي الواقعية، ان الحاجة ديت فعلا موجودة، والحاجة ديت فعلا بنقدر نحس بيها وبنشوفها. واكبر دليل يا صديقي ان هو فعلا جايب حاجات مؤثرة جدا وواقعية، هو ان الممثل تامر شلتوت اللي كان مشارك معاه في ال3 اجزاء طلع بعد نهاية الجزء الثاني واتكلم عن الجزء الثالث اللي هو لسه خلصان دوت، وقال ان في بعض الحاجات هتبقى واقعية او مقتبسة من الواقع ومن اشخاص حقيقيين. وده بيؤكد كلامي ان فعلا المسلسل نسبة واقعيته 100%، مفهوش اي اوفر او اي خزعبلات او اي حاجة تخلينا نكدب الموضوع. مش بس حمادة هلال كانت طول رسالته طول المسلسل ان هو يستعين بالجن او في السحر او في الدجل، ولكن طول المسلسل كانت رسالته واضحة وصريحة، وهي ان انت تستعين بربنا، وطول ما انت مستعين بربنا هتقدر على اي قوة او اي شر حواليك او اي حاجة تواجهك. ودي كانت فكرة المسلسل والمضمون بتاع المسلسل من الاساس، ان انت مهما كنت محاط باي قوة او اي حاجة تفوق القدرة بتاعتك، قدرة ربنا فوق كل شيء. وده اللي بيخلي حمادة هلال بيستعين بيه طول المسلسل حتى في أشد الظروف بتاعته. آخر حاجة يا صديقي بالنسبة للمسلسل، كتير مننا بيسأل هيبقى فيه سيزون رابع ولا المسلسل هيقف على كده؟ فأنا أحب أقول لك وجهة نظري في الموضوع بكل بساطة. المخرج قفل النهاية بحيث لو حب يعمل سيزون رابع ماشي، لو محبش يعمل سيزون رابع فالنهاية ديت عبارة عن اسقاط لإيه بالظبط؟ اسقاط ان الشر هيفضل دايما موجود، والشر دايما عايش لآخر يوم في الأرض. واللي أنا بصراحة كنت شايفه من وجهة نظري إن المسلسل في السيزون ده يتقدم كنص سيزون أو على 15 حلقة، لأن أنت بصراحة قدمت السيزون الأول والتاني والفكرة كانت جديدة معاك، فكله كان قاعد متحمس ومستني ومتشوق وعايز يشوف اللي جاي ايه. ولكن انا من وجهة نظر السيزون دوت كان فيه شوية حشو
وشوية مط كده على خفيف. يعني السيزون كله لو اتحسب ممكن يتلم مثلا في 15 حلقة، مش عيب. ولكن الفكرة كلها اتحفظت من ناحية ايه؟ من ناحية ان انت اتصبت بعمل او اتصبت بقوة مثلا شيطانية، ولكن هتيجي في الحلقة ال30 وهتتخلص من الحاجة ديت. وبالفعل هو حصل، ولكن ظهر لنا ماجد المصري في هيئة جن، وهو اللي ممكن يفتح لنا سيزون رابع، او ممكن يكون فعلا ده اسقاط من المخرج مش اكتر. الله اعلم، هنستنى للسنة الجاية ونشوف. تعال بقى نروح لأهم جزء وآخر جزء معانا، وهو إن المداح طلع بجد. بالظبط زي ما بقولك، المداح طلع شخص حقيقي، والشخص ده كان أصله ساحر، أو مش أصله، ده كان أبوه ساحر، وأبوه لما مات سلمه الراية زي ما شفنا في الجزء الأول بالظبط. وتقديم حمادة هلال للشخصية جه ازاي، ده بالظبط اللي مر مع الشخص ده او الساحر ده او المداح الحقيقي اللي احنا هنتكلم عنه. والكلام يا صديقي او المداح الحقيقي عن شيخ اسمه الشيخ داود محمد فرحات. والشيخ ده يا صديقي بالظبط نفس اللي حصل في الجزء الاول من مسلسل المداح، هو بالظبط اللي حصل مع الشيخ ده. فعلا والده كان ساحر، ولكن تاب في الأيام الأخيرة واستمد السحر والدجل والشعوذة من أبوه، ومشي في سكة الجن والعالم الموازي، وفضل تابع جدا ليهم لدرجة إن هو وصل لمكانة كبيرة جدا في النقطة دي. ولكن في يوم من الأيام يا صديقي حلم إن هو مات. بالظبط حلم إن هو مات، ولقى إن الناس في الشارع فرحانة فيه جدا وبيقولوا احنا اتخلصنا من شره، ولقى ان هو فعلا كان مسبب ضرر وألم وحاجة بشعة جدا للناس كلها. ده اللي خلاه يقوم من النوم يا صديقي مفزوع، وقرر ان هو يتوب ويستعمل كل حاجة هو عارفها في سبيل الخير. وده بالظبط اللي حصل مع الشيخ ده. ولكن زي ما شفنا في الجزء الثالث بتاع مسلسل المداح، الجن حاول يسحبه مرة تانية وما كانوش راضيين يفرطوا فيه بسهولة، وهددوه ان هم هيقتلوا ابنه وهيقتلوا مراته وهيعملوا وهيسووا. ولكن هو فضل متمسك بربنا وعنده يقين تام ان ربنا هيخرجه من كل المحنة دي. وده بالظبط اللي شفناه في مسلسل المداح، ان انت طول ما انت مستعين بربنا هتقدر على اي حاجة حواليك. ودي كانت حلقتنا يا صديقي عن مسلسل المداح. متنساش تعمل اللايك والسبسكرايب وتكتب لي رأيك في الكومنتات. سلام.